السلام عليكم. في هذه الحصه ان شاء الله غنحاول نخدم معكم اخر فقره بقات لنا من الاشتقاق. هذه الفقره كتقول، هذه الفقره كتدوي على مطاريف داله عدديه. مطاريف داله عدديه كاش مطاريف؟ هاي لي زيكستريمون بالفرنسي. مطاريف داله عدديه لي زيكستريمون d'une fonction numérique d'une fonction numérique. هاي numérique. ركزوا معايا بلاتي، هاي ركزوا معايا. دابا شنو غنقول؟ غنحاول شنو هو المطراف. المطراف زعما كاين هو القيمه القصوى والقيمه الدنيا. انا نحاول دابا نشرحو لكم. صنتو غنكتب لي تكون اف داله معرفه، داله عدديه معرفه على مجال سميوه اي. وعنصر من اي، ناخذ واحد النقطة عنصرا من اي. عقل اف دالة عددية معرف على المجال اي وعنصر من اي. سانتو اف دو قيمة قصوى. بلاتي ولا تغدي اف دو هي القيمة القصوى للدالة اف على اي. يعني ان اش كتعني؟ يعني ان لكل اكس كينتمي لاي عندي اف دو اكس اصغر من او تساوي اف دو فاهمين؟ عقلوا قيمة قصوى ديما هي الصغر. انا غنشرح لكم هادشي علاش انا غنشرح لكم علاش ندوزو مبيانين. المهم دابا عقلوا على القواعد هافاكم اللي كندير دابا. اف دو اكس صغر من اف دو دابا اف دو هي القيمة الدنيا للدالة اف على اي. يعني انه لكل اكس كينتمي اي عندي اف دو اكس كبر او تساوي اف دو متفقين؟ اف دو مطراف. انا في الاخر غنحاول نترجم لكم هادشي. مطراف للدالة اف على اي يعني ان اف دو قيمة قصوى وقيمة دنيا او قيمة دنيا او قيمة دنيا للدالة اف على اي. دابا نترجم لكم فرونسي. Soit f une fonction numérique définie sur l'intervalle i et a un élément dans i. f de a est le valeur maximum قيمة قصوى valeur maximum وقيمة دنيا valeur minimum maximum قيمة دنيا minimum. هاي minimum. الحاجات عاوتاني اكستريموم. فهمتوني؟ شوفوا extrêmement, minimum, maximum. On dit que fa est la valeur maximum de la fonction f sur i. Ça veut dire pour tout x appartient à i, f de x أصغر من f de a أو تساوي. عندكم تساوي f de a est la valeur minimum de la fonction f sur i. Ça veut dire pour tout x appartient à i, f de x أكبر من f de a أو تساوي هذه de la fonction كتقرا f de a un extrémum
de la fonction f sur i, ça veut dire f de a est la valeur maximale ou bien valeur minimale du fonction f sur i. صافي، هادو قواعد خاصكم تكونوا صارتونهم، هاد منهم ما حقاش مهمين عندكم، مهمين، مو نحاول تقيدوهم. انا غنحاول نصح الصبوره باش نحاول نشرح لكم شنو هي قيمه قصوى وقيمه دونيه مبيانين كي قلت لكم. صافي، مسح الصبوره، هادشي فقط درت، هادشي فقط ديال المستوى ديال السينكيام اني، لقيت في السينكيام اني. دابا غنشرحوا هادشي مبيانين. صنتو لي في قيمه قصوى، غنحاول نرسم لكم سي دو اف، هنا ندير اكس، هنا اف دو اكس. مثلا هذا هو المنحنى ديال سي دو اف، هذا هو لاكور ديال المنحنى سي دو اف. متفقين؟ ناخدو هادي ا وهنا المماس الافقي، ياك، وناخدو هادي اف دو ا، اف تاع ا يعني صورة النقطة ا. متفقين؟ دابا ركزوا معايا. دابا تعريف تاع قيمة قصوى. شنو هو التعريف تاع قيمة قصوى؟ هو خاص لكل اكس كينتمي دي دو اف ولا لواحد المجال اي نسميوه اي مثلا، خاصها تكون اف دو اكس اصغر من او تساوي اف دو ا. متفقين؟ هنا فين كاينه اف دو ا؟ فين هي اف دو ا؟ ها هي اف دو ا، الى اعتبرنا هادي ا هاي اف دو ا. متفقين؟ خاصها تكون اكس صغر من اف دو ا. متفقين؟ خاصها تكون اف دو اكس صغر من او تساوي اف دو ا. خاص تكون لكل اكس كينتمي اي تلقى اف دو اكس صغر من اف دو ا. متفقين؟ دابا ركزوا معايا. دابا نعتبرنا هنا اكس باغ اكزومبل، اكس خديناها من المجال اي، اكس خديناها هنا ولا هنا باغ اكزومبل. خذ من اي بلاصه اكس، لحقاش عندك اكس كتنتمي لاي، ناخدو هنا. الا بغينا الصوره تاع اف دو اكس غتسقط على المنحنى وتسقط على هادي، ها هي. متفقين؟ الا كانت عندك، عقلوا لي عافاكم، دابا الا كانت اكس ماشي هنا، الا كانت مثلا اكس هنا، لحقاش اكس كتنتمي اكس تقدر تكون هنا، تقدر تكون هنا، تقدر تكون هنا، المهم تقدر تكون اما هنا اما هنا، معرفناش فين غتكون بالضبط. الا كانت اكس هنا الا كانت اكس هنا راه بطبيعة الحال ما غاداش تكون هنا. متفقين؟ الا كانت اكس هنا الصورة تاعها ها هي اف دو اكس هي هادي. المهم غنحاول نعاود نوضحها، هاي اف دو اكس هي هادي الصورة تاعها، هاي هي هادي اف دو ا، هادي اف دو ا. متفقين؟ اش قلنا؟ الا كانت اكس مثلا هنا، مثلا هنا الصورة تاعها ها هي اف دو اكس غتجي هنا. الا كانت اكس هنا مثلا الصورة تاعها ها هي غتجي هنا تاني. متفقين؟ الوغ اش كتشوف؟ كتشوف الصور اف دو اكس اف دو اكس اف دو اكس. الا كانت اكس هنا مثلا، الا كانت اكس عاوتاني هنا، اكس هنا، الا كانت اكس هنا، سمحوا لي بلاتي، هاي انا نوضحها لكم بلاتي، ناخذ ماركوزا باش نوضحها لكم. الا كانت اكس مثلا هنا باغ اكزومبل، كانت اكس هنا، اكس هنا، هاي هنا في كانت اكس، الصورة تاع اف دو اكس غادي هنا بلاتي. نعاود نوضح لكم، هاي الا كان اكس باغ اكزومبل هنا الصورة تاعها غتجينا هنا اف دو اكس هنا فين غتجي. شاطين؟ دابا هادي راه اكس هادي، الا كانت اكس هنا ها اكس، الا كانت اكس هنا، اكس هنا الصورة تاعها ها اف دو اكس، الا كانت اكس هنا الصورة تاعها ها اف دو اكس، الا كانت اكس هنا
الصورة تاعها اف دو اكس. متفقين؟ الا كانت اكس عاوتاني هنا الصورة تاعها اف دو اكس، ياك؟ الا كانت اكس هنا الصورة تاعها اف دو اكس كتسقط. الوغ كيفاش كتلاحظ؟ كتلاحظ ان اف دو اكس ديما صغار من اف دو ا. كتلاحظ انه كيف ما خديتي اكس كيما خديتي غتلقى اف دو اكس صغار من اف دو ا. واش اف دو اكس صغار من اف دو ا ولا لا؟ دابا شوف اف دو ا فين كاين هنا، اف دو اكس جات تحت منا. الوغ اف دو اكس راه صغار من اف دو ا، لحقاش اف دو اكس جات لتحت و اف دو ا جات هنا. متفقين؟ هاي اف دو اكس درناها صغار من اف دو ا. متفقين؟ سمحولي عافاكم. واش تقدر اكس تساوي ا؟ علاش؟ لحقاش الا كانت اكس كتساوي ا، اف دو اكس غادي تساوي اف دو ا. متفقين؟ دابا واش اكس غتكون كتساوي ا ولا لا؟ ا قبيله اش قلنا في التعريف؟ ا خديناه عنصر كينتمي لاي. او بما ان عنصر كينتمي لاي اكس ما تقدرش تكون كتساوي ا، بما ان اكس كتنتمي لاي فان اكس تقدر تاخذ عنصر ا. متفقين؟ اللي تقدر تكون كتساوي ا. متفقين؟ ولا كانت كتساوي ا اف دو اكس غتكون كتساوي اف دو ا، لحقاش ها اكس تقدر تساوي هاد ا. الا كتساوي ا اف دو اكس ها هي اف دو ا، ها هي بلاتي. هاي بلاتي هاي الا كانت اكس كتساوي ا اللي هي هادي، هاي اف دو اكس راه غتساوي هاد اف دو ا. هاي الا كانت اكس كتساوي ا اف دو اكس كتساوي اف دو ا، اف دو اكس كتساوي اف دو ا. متفقين؟ كي كتلاحظ الصور اف دو اكس ديما صغار من اف دو ا، هي هاي اصغر قطعا. واش تقدر كتساوي؟ قلنا كتساويها. الوغ هاد الجوج هادو اش كيعطيونا اف دو اكس اصغر او تساوي اف دو ا. صاد بطبيعة الحال اللي قلنا لكل اكس كينتمي لاي. متفقين؟ دابا غندوز للقيمة الدنيوية. تصنتو لي في القيمة الدنيوية. تصنتو دابا في القيمة الدنيا اش قلنا في التعريف؟ قلنا تكون اف دو اكس قيمة دنيا اذا كانت، قلنا الا كانت لكل اكس كينتمي لاي، ياك؟ عندك اف دو اكس كبر من او تساوي اف دو ا. غنحاول نشرح هادشي مبيانيا. نعتبر بحال هادي اكس وهادي اف دو اكس. مثلا هاي القيمة الدنيا نعتبرها باغ اكزومبل جاتني هنا. مثلا نعتبرها جاتني هنا مثلا. حسن نطلع شوية بلاتي. نعتبر بحال القيمة الدنيا جاتني هنا مثلا هاك. هنا في جاتني القيمة الدنيا هنا. ناخد بحال هادي ا الصورة تاعها اف دو ا، هي هادي باغ اكزومبل هادي اف دو اكس. صافي. متفقين؟ دابا كيف كتلاحظ اكس مقارنة مع اف دو ا. فهمتوا؟ لا عافاكم كيف كتلاحظوا. دابا نقارنوا. شنو نقارنوا؟ اف دو اكس مع اف دو ا. غنقارنوا اف دو اكس مع اف دو ا. متفقين؟ دابا مثلا شي واحد فيكم خايط اكس هنا، بغا يلقى اف دو اكس غتسقط على المنحنى وتسقط على هادي هاي اف دو اكس. متفقين؟ كاين شي واحد اخر مثلا غيقول لي غناخد اكس هنا مثلا هنا. هاي هنا غياخد هنا. هاي غياخد هنا مثلا هنا غياخد اكس. الصورة تاعها غيسقط على المنحنى وغيسقط هنا هاي اف دو اكس. متفقين؟ كاين شي واحد اخر من غير كتا غياخد اكس غياخدها مثلا هنا
هنا هادي هاي هنا هادي وهادي اكس. هنا فين غياخد اكس؟ هنا، وغيسقط على المنحنى وغيسقط على هادي اف دو اكس. هاي اف دو اكس وهادي اف دو سمحوا لي دابا قارنوا لي الوضعيه ديال اف دو اكس مع اف دو كيف كتلاحظوا شكون الكبير؟ واش اف دو اكس ولا اف دو شكون الكبير فيهم؟ اف دو اكس بطبيعه الحال كبر من اف دو اف دو اكس راه غتكون مره واحده، راه ما كتكونش هنا. راه اف دو اكس على حسب الوضعيه ديال اكس. مثلا الا كانت اكس هنا، الا كانت اكس هي اللي باللون الاحمر، راه الصوره تاعها غتكون هي هادي صافي، الاخرين ما غيكونوش. متفقين؟ انا فقط رسمت لكم الحالات اللي غيكون، حقاش كاين شي واحد فيكم غيقول لي اكس غتكون هنا، كاين شي واحد فيكم غيقول لي لا ما غتكونش هنا، غتكون هنا. كاين شي واحد اخر غيقول لي لا غتكون هنا. كاين شي واحد اخر غيقول لي لا عاوتاني غتكون هنا اكس، تقدر تكون هنا اكس. واش متفقين؟ كاين شي واحد غيقول لي تكون هنا، الا كانت هنا غتسقط على هاد المنحنى وتسقط على هذا. هاي اف دو اكس. الا كانت هنا، الا كانت اكس، سمحوا لي، الا كانت اكس هنا، هاي راه هي هادي. انا بلاتي تسناو بلاتي، غتسناوني انا نوريكم اف دو فين كاينه بلاتي. تسناوني. ها الصورة تاع اف دو فين كاينه. هاي ها اف دو اف دو هو اللي علمتو لكم بالسلزاق. متفقين؟ كاين شي واحد اخر غيقول لي الا تقدر تكون اكس هنا، ما يتزاقش معايا، يقول لي تقدر تكون اكس هنا، ولا كانت اكس هنا الصوره تاعها هاي فين غتكون؟ هي هاد النقطه اف دو اكس. متفقين؟ الوغ كيف كتلاحظوا اف دو اكس مع اف دو الفوق مقارنه اف دو اكس مع اف دو الفوق اف دو اكس. الوغ الا خديتي اكس اي نقطه كيغتلقى الصوره تاع المقارنه مع اف دو مع الصوره تاع الا خديتي اكس كيلكو سوا اكس كينتمي لاي، غتلقى اف دو اكس مقارنه مع اف دو غتلقى اف دو اكس كبر من اف دو لحقاش اف دو اكس فوق من اف دو الو غتلقى اف دو اكس كبر من اف دو هاي. متفقين؟ كبر قطعا. متفقين؟ دابا اكس عندك قبيله اش قلنا اكل ينتمي اي في التعريف. متفقين؟ الو اكس تقدر تاخذ قيمه الو اكس لا كانت كتساوي اف دو اكس غتولي تساوي اف دو عندك هادي وهاد الشروط، هادو الشروط ملي كتجمعهم كتعطيك اف دو اكس كبر من او تساوي اف دو سلاند. متفقين؟ هادشي علاش خاصك تقارن نتا اف دو اكس مع اف دو ديما اغلبيه باش نبينو ان هادي كبر من هادي كنديرو اف دو اكس ناقص اف دو كنحاولو نبينوها كبر من زيرو. قاعده كنتو كديرو في الطرون كومون في السيكان، ديما كتحاول تقارن اف دو اكس و اف دو سلاند. نشوف الخاصيه الاولى قالك لتكن اف دالة قابلة للاشتقاق على اي، يعني دالة قابلة للاشتقاق على مجال مفتوح اي، على مجال مفتوح اي. متفقين؟ و عنصرا من اي، بحال قوية عنصر من اي. فهمتوا ليا؟ دابا القاعدة اش كتقول؟ هاي إذا كانت اف قابلة للاشتقاق في النقطة يعني في هاد وتقبل مطراف بلاتي تقبل مطراف في النقطة إذا كانت اف قابلة للاشتقاق في وتقبل مطراف في النقطة فإن اف بريم تاع كيساوي زيرو.
ضغطوا ديال القاعدة إلا كانت اف دالة قابلة للانشقاق في أ وتقبل مطراف في النقطة أ فإن اف بريم دو أ كتساوي صفر. يعني غتنعدم لك. وفي هاد الحالة السيد اف كيقبل هاد اف بريم دو أ كتساوي صفر، يعني ليميت بحيث إكس تؤول لأ تاع اف دو إكس ناقص اف دو أ على إكس ناقص أ كتساوي اف بريم دو أ، ياك كتساوي صفر. في هاد الحالة السيد اف كيقبل مماس أفقي في النقطة أ ديال الإحداثيات أصغر اف دو أ. أصغر هي متفقين. دابا عافاكم غنحاول نمسح السبور باش نحاول ندوزيكم نكمل لكم بعض الخاصيات. صنت عقل الا كانت اف بريم دو ا كتساوي صفر سي دو اف هذه يعني مبيانيا الا كان اف بريم دو ا كيساوي صفر هذا يعني مبيانيا ان الليميت لما اكس تقول ا سمحوا لي صنت اف بريم دو ا كتساوي صفر. شتي المقصود تاعها؟ يعني الليميت لما اكس يقول ا تاع اف دو اكس ناقص اف دو ا على اكس ناقص ا غتساوي صفر. وهذا اش كاين مبيانيا؟ يعني ان سي دو اف يقبل مماسا افقيا يعني طونجونت هوريزونتال في النقطة أ ديال الإحداثيات الصغيرة اف دو أ. صلى على النبي متفقين. غنحاول نمسح السبور، عقلوا عافاكم على هاد القواعد هادو، عقلوا عليهم مزيان متفقين. دابا سمحوا لي غنحاول نرسم لكم واحد المنحنيات، نحاول نرسم لكم نشرحهم لكم. تصنتو عطيت كاد المنحنى باغ اكزومبل، عطيتو لك شوفوا كيفاش راسمين. عطيتو لك بحال مثلا منحنى، عطيتو لك انا بحال هكا مثلا بحال كمان عطيتك مثلا بحال هادو المنحنى اللي عطيتو لك مثلا بحال هادو المنحنى باغ اكزومبل. هادي ا ها اف دو ا متفقين. ها ا ها اف دو ا القيمة القصوى اللي كاين هنا هادي، وكاينه قيمه قص وحده اخرى منحنى غادي نديرو قيمه قص وحده بحال دابا مثلا بالمارك كتكون بيانيا هاك. فين هي القيمه القصوى؟ هي هادي، يعني ا اف دو ا قيمه قصوى. شنو كنقصد اف دو ا قيمه قصوى؟ معناه انه لكل اكس كينتمي لاي اف دو اكس ديما غتبقى صغر من او تساوي اف دو ا. هاي رفع لي سقط، هذا هو المنحنى تاع اف دو اكس. سقط هاد اكس، سقط على هادي، سقط على الاكس. غتلقى ديما هادي هاد اف دو اكس غتلقى صغر من اف دو. خو ناخدو النقطة عاوتاني ناخدو النقطة عاوتاني نسقطو على هادي، نسقطو على هادي. فهمتيني ولا لا؟ متفقين. دابا انا خديتها قيمة قص وحدة هنا متفقين. دابا غندوز لكم المبيان ديال القيمة الدنيا. تصنتو لي المبيان ديال القيمة الدنيا عاطينك بحال هكا مثلا بحال هكا. عطيتو لك انا بحال هكا بحال هكا. فين هي القيمة الدنيا؟ هاي هي اف دو ا ها اف دو ا هنا قيمة دنيا، يعني اي نقطة خديتها من هنا كي غتلقى الصورة تاعها كبر من اف دو ا. متفقين في هادو ولا لا؟ متفقين. عافاكم عقلوا لي التعريف اللي درت لكم الاول تاع المطرف تاع قيمة قصوى وقيمة الدنيا، وعقلوا لي هادشي متفقين. دابا غنحاول نذكر لكم واحد الملحوظة مهمة صانتو لي في هاد الملحوظة. عقلوا عافاكم بعدا كاين هاد القاعدة هادي متفقين. ملحوظة غنحاول ندير لكم واحد الملحوظة دابا نقولها لكم صانتو ملحوظة مهمة. دابا اف بريم دو ا كتساوي صفر، هادو ما كاينيش باللي اف كتقبل مطرح. صانتو دابا صانتو لي مزيان. دابا اف تقبل مطرح، اش كنقصدو بها؟ ينفو تشوف اف تقبل مطرف في واحد النقطة نسميوها ا، يعني بهذا المفهوم يعني غتكون اف بريم دو ا كتساوي صفر. دابا الاشكال اللي وقع هي الا بغينا العكس، واش في حالة اف بريم دو ا كتساوي صفر هاد اف تقبل مطرف او لا؟ هادشي اللي غنشوفو دابا باش غناخدو هاد الملحوظة هادي. الا كانت اف بريم دو ا كتساوي صفر واش اف كتقبل مطرف ولا لا؟ دابا الا كانت اف كتقبل مطرف اوتوماتيكمون غتستنتج بلي اف بريم دو ا غتكون كتساوي صفر.
دابا بغينا نعرفو واش إلا كان اف بريم دو ا كتساوي صفر واش غنستنتجو بلي اف كتقبل المطراف اولا لا. هذا المثال هو اللي غيبرر لنا ذلك. صنتو غنحاول بصح الصبور باش نحاول ندوز لكم بهذا المثال. صنتو ناخدو اش قالك. صنتو لي ركزوا معايا دابا. اش قال لكم في هذه الملحوظه؟ قال لك اذا كان هي اللي بغيت نقصدها اف بريم دو ا تساوي صفر فهذا لا يعني بالضروره ان اف تقبل مطراف. فهذا سمحوا لي اف بريم دو ا كتساوي صفر فهذا لا يعني بالضرورة أن اف دو ا مطراف للدالة اف. عقلوا إلا كانت اف بريم دو ا كتساوي صفر فهذا لا يعني بالضرورة أن اف دو ا مطراف للدالة اف. يعني بهذا المفهوم إلا كانت اف بريم دو ا كتساوي صفر فهذا لا يعني بالضرورة أن اف غتكون مطراف في ا في النقطة ا. متفقين؟ شنو هي مطراف؟ زعما كاين هي القيمة الأصول ولا القيمة الدنيا؟ صافي صلا عندي. متفقين؟ دابا غنحاول نفسر لكم هذا بهذا المثال بواحد المثال. صنتو غنعطيكم هذا المثال. مثلا قالك نعتبر الدالة اف دو اكس تساوي اكس كار. لا جوج اكس أس 3. هاي سمحوا لي عطاك الدالة هاد الدالة بلا نشوفها لكم. صافي هي قال لك هادي بغينا نعرفو واش كتقبل المطراف ولا لا. واش دابا بغينا نعرفو دابا حاجة وحدة. بغينا نعرفو حاجة وحدة عافاكم. صنتوا لي بغينا نعرفو هنا بغينا نعرفو واش هاد الدالة هادي كتقبل المطراف ولا لا. اشنو غنديرو؟ غندرسو الرتابة تاعها. باش درت الرتابة غدرت الاشتقاق. هاي لدينا غتقول لدينا اف دالة كي دايرة حدودية إذا فهي قابلة للاشتقاق على ا ومنه اف بريم دو اكس كتساوي جوج اكس أس 3 الكل بريم. ماذا تساوي؟ هي جوج اكس أس 3 بريم. ماذا تحدد والو؟ عندك الفا اف الكل بريم هي الفا اف بريم. هاد الفا كتخرجها من الاشتقاق. علاش خارجها من الاشتقاق؟ تولي جوج عامل. شنو الاشتقاق تاع اكس أس 3؟ هي 3 اكس أس 3 ناقص 1. علاش؟ لحقاش الاشتقاق تاع اكس أس ان بريم هو ان اكس أس ان ناقص 1. صلعنا 3 ناقص 1 هي جوج. جوج في 3 هي 6. أنو غتعطيني 6 إكس كار. هادي كبر من زيرو. متفقين؟ كبر قطعة من زيرو. متفقين؟ أو تساوي. متفقين؟ واش هادي يمكن لها تساوي صفر؟ دابا سمحوا لي عافاكم هادي يمكن لها تساوي صفر. 6 إكس كار. اش قلنا في الحصة السابقة؟ في الفيديو السابق ركزوا معايا مزيان. في الفيديو السابق انا كنت قلت لكم واحد القضيه. قلت لكم ركزوا معايا دابا. قلت لكم بلي الا كانت اف تزايديه وتقبل نقط منعزله. يعني كتقبل يعني عندها نقط منعزله بحال دابا هنا. نشرح لكم مزيان. صنت دابا هنا اش قلنا؟ دابا هنا فين النقط المنعزله اللي بغينا نعرفوها؟ النقط المنعزله اش قلنا؟ غنشوفوا مثلا عندك 6 اكس كار درتها كبر من صفر. غتقول مع راسك واش 6 اكس كار تقدر تكون كتساوي صفر؟ باش نعرفها كتكون كتساوي صفر. باش غنعرفها كتساوي صفر غنحل المعادله اف بريم دو اكس تساوي صفر. يعني اش؟ يعني 6 اكس كاري كتساوي صفر. يعني اكس يعني اكس كاري غتكون كتساوي صفر. يعني صفر مقسوم على 6. يعني اكس شحال غتكون كتساوي؟ هي جذر صفر هو صفر. دابا 6 اكس كار تقدر تكون كتساوي صفر. عطي اكس صفر. 6 في صفر شحال؟ صفر. الوغ اف بريم دو اكس تقدر تكون كتساوي صفر. فاش؟ في النقطة صفر. هاد اف بريم صنتولي دابا هاد اف بريم دو اكس تقدر تكون كتساوي صفر. فاش؟ في النقطة اكس تساوي صفر.
لحقاش عندك صفر كينتمي لآ، وهادي دالة حدودية يعني تي كتنتمي لآ. إكس عندك كينتمي لآ، يعني إكس تقدر تعطيه زيرو. متفقين؟ متفقين. نعطيو 6 إكس أو كار. كي كتبان لك 6 إكس أو كار راه ديما كبر من الصفر، ديما كبر من الصفر، عمرها ما كتكون صغر من الصفر. متفقين؟ متفقين. متفقين. واش 6 إكس كار تقدر تكون كتساوي صفر؟ نعم تقدر تكون كتساوي صفر. علاش غندير أكبر أو تساوي صفر؟ أنا قبيلة في القاعدة قلت لكم، قبيلة قلت لكم إلا كانت إف بريم أكبر من أو تساوي صفر و إف بريم تنعدم في نقط منعزلة فإن إف دالة تزايدية قطعا، يعني إف بريم هاي عندنا أكبر أو تساوي صفر. متفقين؟ و إف بريم تنعدم في النقطة المنعزلة اللي هي الصفر، ولا لا؟ عوض اف بريم، اف بريم دو صفر، 6 في صفر هي صفر. عندك اف بريم دو اكس، اف بريم تنعدم في النقط المنعزلة اللي هي صفر. متفقين؟ إذا اف دالة تزايدية قطعا. قطعا على اف. متفقين؟ ركزوا معايا ركزوا معايا. دابا إلا كانت اف بريم دو اكس أكبر أو تساوي صفر و اف بريم تنعدم في النقط المنعزلة صفر فإن اف دالة تزايدية قطعا على اف. هادي شرحتها لكم في الفيديو السابق، رجعوا ليه وغتلقاوها. متفقين؟ دابا غنحاول ما أمكن باني عرفت دابا الرتابة. شنو هي الرتابة؟ هاي اف دالة تزايدية قطعا على اف، هادي اللي قلت اف دالة تزايدية قطعا على اف. صافي. متفقين؟ دابا غنحاول ندير جدول التغيرات. سمحوا لي نديرو هنا ها هو جدول التغيرات. ها هو اكس، هنا ندير اف بريم دو اكس، هنا اف دو اكس، هنا موان لانفيني، هنا بليس لانفيني، بهاكا. متفقين؟ المهم غنحاول نحيد هادي ونحاول نحيد النقط المنعزلة، غنحاول نبعدهم النقط المنعزلة اللي هي الصفر. إذا اف دالة تزايدية قطعا على اي. باش نرسم جدول التغير، هنا غتكون بلس، الدالة غتكون طالعة تزايدية. متفقين؟ دابا اش قلنا اف بريم تقدر تكون كتساوي صفر. فاش يا سيدي؟ صفر، وهنا غتبقى بلس بلس. فاهمين؟ هنا غتبقى بلس. عرفتي علاش؟ لحقاش كاينه بلس كامله موجبه، كامله اف بريم ديما موجبه. واخا دير هنا اكبر تساوي صفر غتبقى لنا موجبه، لحقاش عندك ديما اكبر من الصفر. سي اكس كار. متفقين؟ دابا باش نشوفو اف في الاطراف كنكتبو الليميت. عقلوا، في الاطراف كتكتبو الليميت، في الاطراف كتكتبو الليميت، في الاطراف كتكتبو الليميت. دابا الليميت تاع اف دو اكس هاي غنحسبوها. سمحوا لي غنحسبها بعدا كين. غنحاول نحسبها هنا. دابا عندي الليميت ياك، لما اكس يؤول بليس لانفين، نسبقوها ديال الاول بليس لانفين تاع اف دو اكس. شنو هي الليميت تاع جوج اكس أس 3 ياك، لما اكس يؤول بليس لانفيني. ها هي شنو غتساوي؟ ملي نعوض اكس بليس لانفيني غتولي جوج بليس لانفيني أس 3 اللي هي بليس لانفيني، يعني هادي بليس لانفيني. دوز عاوتاني لموان لانفيني. الليميت عندنا من اكس يؤول موان لانفيني تاع اف دو اكس، هي الليميت عندها من اكس يؤول موان لانفيني تاع جوج اكس أس 3، لحقاش اف دو اكس هي جوج اكس أس 3. متفقين؟ اش كتساوي؟ جوج في موان لانفيني أس 3 أس فردي، يعني غتولي جوج في موان لانفيني هي موان لانفيني. الوغ هادي موان لانفيني. هاد الصفر غندير خطوط متقطعين، ملي نوصل ليه غنحسب الصورة تاعو. اف دو زيرو نحيد هادي بعدا كين، هادي أكبر أو تساوي صفر. هاي اف دو زيرو شحال؟ جوج زيرو أس 3 هي زيرو. عوض هنا ندير زيرو. متفقين؟ ركزوا معايا دابا عافاكم. غنحاول مساحة الصبر باش نحاول نشرح لكم بما انني رسمت جدول التغير. صنتو دابا عندك لكل اكس كينتمي مجال
موان لانفيني صفر، يعني كينتمي ار موان، هادي هي ار موان، لحقاش كاينه ار موان هي موان لانفيني زيرو، لحقاش زيرو مغلق، لحقاش مدارتش لنا ار موان اطوال، وكاينه ار بلس هاي هي زيرو بلس لانفيني. دابا عندي لكل هادي هادي حطونها الوطني، واحد الوطني حطو صحاب بيس، وقلت حتى صحاب سيونس لا. انا نشرح لكم طريقه الجواب تاعها حتى نسالي من درس الاشتقاق ودراسه الدال. عاد في الاخر غنحاول ندير معكم هاد الست طابلوات اللي قلت لكم كيف فيهم كيف تدرسوا. بعد ما رتونها الوطن كيعطيك جداول. الداله الاولى كتسمى داله مساعده، يعني كتعاونك في الداله الاصليه، كتعاونك في الداله فاش كتعاونك في الرتابه وفي نقطه انعطاف. كاينش نقطه انعطاف فهانتو هي بوحدها. نقطه انعطاف يعني كدرس اف سكوند، كتكتب اف سكوند وكتحسب لها التقاعر تاعها والتحدب تاعها. هادشي يلاه غندوز ليه في الدرس الثالث حتى الدرس الجاي. دابا ركزوا معايا في هادشي اللي كنقول دابا كيفاش غندرس الاشاره. ها هو لكل اكس كينتمي للموالاه لانفيني صفر كينديرها عندي اف دو اكس تحت ولا فوق الصفر. شوف تحت الصفر يعني من موالاه لانفيني صفر ولا فوق الصفر. عندي اف دو اكس كتنتمي للمجال موالاه لانفيني صفر. هاي شنو هي موالاه لانفيني صفر؟ يعني اف دو اكس صغر من او يساوي صفر، ولكل اكس كينتمي لمجال صفر بلس لانفيني. عندي اف دو اكس كينتمي فين صفر بلس لانفيني. هاو اكس كينتمي صفر بلس لانفيني. هاي اف دو اكس لاش كتنتمي لصفر بلس لانفيني. اشنو هي اف كتنتمي لمجال صفر بلس لانفيني؟ يعني اف دو اكس اكبر من او تساوي صفر. متفقين؟ ركزوا معايا دابا، ركزوا معايا بشويه عليكم، ركزوا معايا ركزوا معايا. دابا اف دو اكس كي نديرها؟ هاي صغر من الصفر لهاد المجال وكبر من الصفر لهاد المجال. متفقين؟ عندك اف دو زيرو شحال قلنا؟ زيرو. متفقين؟ يعني على هاد المجال، يعني على هاد المجال اف دو اكس كي غتكون اصغر من اف دو زيرو، وعلى هاد المجال اف دو اكس كي غتكون اكبر من او تساوي اف دو زيرو. متفقين؟ ولكن سمحوا لي بغيت نسولكم، واش هادشي كيعني بلي الداله كتقبل المطراف ولا لا؟ واش هادشي كيعني بلي الداله كتقبل المطراف ولا لا؟ جاوبوني، واش هادشي كيعني بلي الداله اف كتقبل المطراف ولا لا؟ هادشي هذا اف امتى كتقبل المطراف؟ حنا قلنا الا كان بلاتي، الا كان حنا قلنا الا كان لكل، هاي نعاود نكتبها لكم، قلنا الا كان هاي لكل اكس كينتمي لاي عندنا اف دو اكس اكبر من او تساوي اف دو ا، ولكل اكس كينتمي لاي اف دو اكس اصغر او تساوي اف دو ا. هنا قيمه قصوى وهنا قيمه دنيا. متفقين؟ ركزوا معايا دابا. هنا شنو هو المجال اللي خدامين عليه؟ ار كامله. متفقين؟ واش لكل اكس كينتمي لار عندنا اف دو اكس ديما كتكون كبر من اف دو ا؟ شوف اش عندنا حنا، عندنا لكل اكس كينتمي لهذا المجال عندنا اف دو اكس صغر من اف دو ا، صغر من اف دو زيرو. متفقين؟ لكل اكس كينتمي لهذا عندي اف دو اكس كبر من اف دو زيرو. ولكن اش بغيت عندي في القاعده؟ خاص يكون لكل اكس كينتمي اي خاص يكون اف دو اكس كبر من اف دو ا. لكل اكس كينتمي لاي. متفقين؟ هاي لكل اكس كينتمي لاي خاص يكون اف دو اكس كبر من اف دو ا. متفقين؟ دابا انا عندي هنا اي هو ار، اي هو المجال ار كامله. سمحوا لي بغيت نسولكم دابا، واش لكل اكس كينتمي ار كامله اف دو اكس كتبقى صغر من صفر؟ لا، عندي لكل اكس كينتمي ار هاد المجال هذا راه هو ار موان، وهذا المجال هذا راه هو ار بلس. عندي لكل اكس كينتمي ار موان اف دو اكس يكون صغر من او يساوي اف دو زيرو.
ولكل إكس كينتمي إر بلس عندي اف دو إكس كبر من أو يساوي اف دو زيرو. ما عنديش، أنا نشرح لكم، ما عنديش لكل إكس كينتمي إر اف دو إكس كتكون صغار من اف دو زيرو، ما عنديش. فاهمين؟ شوفوا، ما عنديش لكل إكس كينتمي إر، عندي لكل إكس كينتمي إر موان إر بلس. دابا تا نورمالمون خاصها تكون لكل إكس كتنتمي إر، خاص يكون هذا بحال اللي خاص يكون عندك هاد المفهوم، خاص يكون عندك بحال لكل إكس كينتمي إر اف دو إكس خاصها تكون أصغر من أو تساوي اف دو زيرو، ولا لكل إكس كينتمي إر خاص تكون عندك اف دو إكس كبر من أو تساوي اف دو زيرو. ما خصهاش تكون عندك إكس كينتمي إر موان إكس كينتمي إر بلس. ألوغ في هاد الحالة هاد اف دو زيرو، هاد اف دو زيرو اللي هو هاد الزيرو هادي اللي هو هاد الزيرو هاد الزيرو هو اف دو زيرو، حقاش سنة قلت لك هادي هي اف دو زيرو. هاد اف دو زيرو ليس مطراف للدالة اف، لهذا اف دو زيرو هاي ليس مطراف لإف. أنا غنشرح لكم يمتى خص يكون مطراف، أنا غنشرح لكم يمتى خص يكون مطراف. صنتو لي نمسح السبورة باش نحاول نكمل لكم، نقول لكم دابا يمتى غيكون مطراف. صنتو لي مزيان دابا يمتى كيكون مطراف. غنحاول دابا نقول لكم واحد خاصية، تصنتو نقول لكم واحد خاصية. قلت لي دابا لي تكون اف دالة قابلة للاشتقاق على مجال مفتوح، على واحد المجال مفتوح اي، و أ عنصران من اي. ركزوا معايا، هاي إذا كانت اف بريم تنعدم في أ. كيفاش تنعدم في أ؟ يعني اف بريم دو أ كتساوي صفر. متفقين؟ وتغير إشارتها بجوار أ، فإن اف دو أ مطراف للدالة، فإن اف دو أ مطراف للدالة اف. غنقول لها طيب هادي متفقين. دابا غنقول لكم واحد الخاصية خلاصة القول، يعني اف إلا كانت اف تنعدم في أ وتغير لو تتغير وتغير إشارتها بجوار أ، فإن اف تقبل مطراف. شنو هو المطراف؟ يعني إما قيمة قصوى ولا قيمة دنيا. مطراف عند أ، داك المطراف كيكون هو اف دو أ، يعني كتكون إما قيمة قصوى ولا قيمة دنيا. متفقين؟ دابا غنحاول ندوز لكم بعض الأمثلة. صنتو نمسح السبورة وندوز لكم بعض الأمثلة. غنعطي مثال، غنعطيوش أمثلة باش الكل كيفهم. عطيت اف دو إكس كتساوي مثلا إكس كاري ناقص واحد. قلت لك ادرس تغيرات الدالة. كي غدير؟ غتكتب لدينا، خصك تحسب المشتقة بعدا كي غدير لدينا اف دالة حدودية، إذا فهي قابلة للاشتقاق في أ، ومنه وتشتق اف بريم دو إكس غيساوي هي إكس أو كاري ناقص واحد بريم. شنو شقات إكس أو هادي؟ هي إكس أو كاري بريم ناقص واحد بريم. شقات إكس كاري هي إكس. طبقت القاعدة إكس كاري، طبقت القاعدة ديال هادي إكس أس إن، الشقة تاعها هي إكس أس إن ناقص واحد. هي سمحولي عافاكم خطأت، إن إكس أس إن ناقص واحد. هاي الشقة تاع واحد على زيرو هيش إكس. أشنو غندير؟ غنرجع للسطر، غندير لدينا اف بريم دو إكس تساوي صفر،
تكافئ أن 2 إكس يساوي 0. تكافئ أن إكس يساوي 0. بحال داك جدول التغيرات. ها غندير بحال هكا إكس اف بريم دو إكس اف دو إكس. هادي كتنعدم بزاف بليس لانفيني موال لانفيني بحال هكا. على اليمين اش تكون إشارة يعني إشارة جوج بوزيتيف نيجاتيف. هنا تناقصية وهنا تزايدية. هنا بطبيعة الحال الأطراف كنكتب الليميت. دابا الليميت عندما إكس يؤول بليس لانفيني تعداها نحسبوه. هاي عندي الدالة دالة حدودية، إذا غناخد أكبر أس هو إكس كار. إكس يؤول بليس لانفيني هي بليس لانفيني أو كاري و بليس لانفيني. هاي بليس لانفيني. غندوز عاوتاني الليميت عندما إكس يؤول موال لانفيني تا إف دو إكس. اش غتساوي ليميت عندما إكس يؤول موال لانفيني تا إكس كار كتساوي تا أكبر أس لحقاش دالة حدودية كتساوي موال لانفيني أو كاري هي بليس لانفيني. يعني هنا تا هنا بليس لانفيني. وهنا غنجي نحسب اف دو زيرو. اف دو زيرو هي زيرو أو كاري. ها هي اف دو زيرو هي زيرو أو كاري ناقص واحد تساوي ناقص واحد. الوغ هنا اف دو زيرو هي كتساوي ناقص واحد. دابا اف دو زيرو كي كيبان لكم قيمة دنيا. قيمة دنيا ولا لا قيمة دنيا كيبان قيمة دنيا. متفقين؟ انا نشرح لكم علاش قيمة دنيا. قيمة دنيا انا نشرح لكم علاش. لحقاش في القاعدة اش قلنا خاص تكون اف بريم تنعدم في ا وتتغير اشارتها. شوف اف بريم هاي تنعدم في الصفر. عندنا اف بريم تنعدم في الصفر وتغير اشارتها. هاي وتغير اشارتها وتغير اشارتها بجوار الصفر يعني قدام الصفر. إذا اف تقبل مطراف. ذاك المطراف هو القيمة الدنيا. قيمة دنيا متفقين؟ إذا لكل إكس كينتمي لآر اللي هو المجال التعريفي اللي عندي اف دو إكس كي كتكون شنو هي قيمة دنيا؟ يعني كبر من اف دو ا. اف دو ا عندي هي زيرو إكس هي زيرو يعني اف دو زيرو. اف دو زيرو هي ناقص واحد يعني اف دو إكس كنلقاها أكبر من أو تساوي ناقص واحد. طلع شوف أنا نشرح لكم. دابا اف دو إكس واش ديما كتكون كبر من ناقص واحد؟ شوف بحال اعتبر ديال ناقص واحد اعتبر هذا هو قيمة الدنيا زعما كينتاع. شوف سي دو اف كي غيكون بحال هكا غيكون بحال هكا فوق. واش سي دو اف دابا عمرك شي غيكون تحت من اف دو زيرو؟ لا غيكون فوق أو غيكون بحال هكا الشكل تاعو. هادشي علاش قلت لكم ان شاء الله من ندوز الدرس الثالث ملي جدول التغيرات غيبان لك غيولي يبان لك كيفاش ترسم سي دو اف. فهمتوني؟ متفقين لحد معايا فهاد؟ متفقين. دابا غندوز مثال اخر تصنتو. مثال اخر غندوز لك تصنتو. نمسح السبوره باش ندوز مثال اخر. نعطيو باغ اكزومبل عطينا هنا نعطيو باغ اكزومبل اف دو اكس تساوي ناقص اكس كاري ناقص اكس زائد واحد. قلت لك هادي بغينا نديرو جدول التغيرات. اش غدير؟ غدير لدينا اف دو اكس اف دالة هاي اف دو اكس دالة حدودية. إذا فهي قابلة للاشتقاق على ار. ياك؟ ومنه وغتشتق اف بريم دو اكس كتساوي طبيعة الحال لكل اكس كينتمي ار. كاين اللي غيدير كاين اللي ما غيديرهاش. انا كنفضل افضل شيء ديروه قبيله ما درتيش راني نسيت. فيما تغدو تشتقوا ديروا لكل اكس كينتمي لذاك المجال ار. عندي اف بريم هي ناقص اكس كاري ناقص اكس زائد واحد بريم. شنو هي ناقص اكس او كاري بريم. لحقاش شنو كان عندي؟ الا كان عندي اف زائد جي الكل بريم هي اف بريم زائد جي بريم. بحال كتجيب هاد ناقص اكس كاري كامله نعتبرها دال هي تعطيني بحال
ناقص إكس كاري بريم ناقص إكس بريم زائد واحد بريم. الشقة تاع ناقص إكس كاري إكس أس إن هي إن إكس أس إن ناقص واحد هي ناقص اثنان مع هاد الناقص غتولي ناقص إن هي جوج إكس أس اثنان ناقص واحد هي أس واحد هي مكنكتبوش ناقص واحد هادي إف بريم دي إكس صافي نأطرها متفقين. غندير لدينا نشوف اف بريم دو اكس فاش كتنعدم يعني متى كتساوي صفر تكافئ ناقص اثنان اكس ناقص واحد تساوي صفر اش كتكافئ ليا ناقص اثنان اكس تساوي واحد صفر للطرف الاخر غيولي واحد اش كتكافئ ليا بلي اكس كتساوي واحد على جوج متفقين. دابا غنحاول ندير جدول التغيرات تصنت ها غندير هنا اكس هنا اف بريم دو اكس وهنا اف دو اكس بحال غنحط ار مولا لانفيني بليس لانفيني سمحوا لي نمسح هادي بعدا كاين هاي اف بريم دو اكس عطاتني ناقص اثنان اكس ناقص واحد اف بريم متى كتنعاد متى كتولي تساوي صفر الحل لقيت هو واحد على جوج انا ندير هنا واحد على جوج اف بريم تتساوي صفر ياك غندير هنا بليس غندير هنا إشارة أثنين إشارة أن عندي هادي هاي الحدودية إشارة ناقص جوج هنا نيجاتيف هنا بوزيتيف هنا الدالة تزايدية هنا تناقصية. تعال دابا نشوف هادي هنا غندير اف ديال واحد على جوج صورة واحد على جوج شحال غنعوض ونحسبها متفقين. غنمسح السبورة باش نحسبها صافي نعوض نمسح السبورة باش نحسبها. هاي اف تاع واحد على جوج كتساوي ناقص واحد على جوج او كاري ناقص واحد على جوج زائد واحد كتساوي ناقص واحد على ربعة لحقاش او كاري هي ربعة ناقص واحد على جوج زائد واحد المقام واحد عندي هو ربعة يعني هنا غندير ناقص واحد ناقص هاد الجوج هادي كاينة في المقام فاش ضربت تعطاتني ربعة في جوج واحد تي غنضرب في جوج ناقص جوج زائد هاد الواحد بحال كتقول على واحد هاد الواحد كاين في المقام فاش ضربتي تعطاتك ربعة في ربعة إذا هاد الواحد تا هو غضربو في ربعة. هاي اش غتعطي ربعة لتحت ناقص واحد ناقص جوج ناقص ثلاثة زائد ربعة هي غتولي واحد على ربعة يعني هادي عطاتني واحد على ربعة. هاي متفقين. دابا غنحسب الليميت على الأطراف نمسح السبورة باش نحسب الليميت. شنو غندير الليميت عندما اكس يؤول بلس لانفيني تاع اف دو اكس اش كتساوي ليميت اكس تؤول بلس لانفيني في اف دو اكس هي ناقص اكس او كاري ناقص اكس زائد واحد هذه دالة حدودية غناخد اكبر اس فيها يعني كتساوي ليميت لما اكس يؤول موال لانفيني بلس لانفيني تاع ناقص اكس كاري كتساوي ناقص بلس لانفيني او كاري بلس لانفيني يعني غادا تعطيني موال لانفيني متفقين. وغندوز الليميت نحسب الليميت عندما اكس يؤول بموال لانفيني عاوتاني هنا غناخد اكبر اس هو موا اكس كاري يعني تولي موال لانفيني او كاري موال لانفيني او كاري هي بلس لانفيني هكا موال لانفيني هادي موال لانفيني وهادي موال لانفيني. دابا كتقول مع راسك واش من موال لانفيني يقدر يطلع ليا هاد واحد على ربعة في المنحنى من موال لانفيني يقدر يطلع هاد واحد على ربعة ومن واحد على ربعة يقدر ينزع هاد موال لانفيني اذا الليميت عندي صحاح. اذا شي جدول التغيرات واش كينفعك باش تحقق من الليميت عندك صحاح وكينفعك باش تاكد من المنحنى كي غيكون الشكل تاعو متفقين. يعني دابا من حسبنا دابا الليميت شنو غنقول صنتو دابا غنشوف هادي واش قيمه قصوى ولا قيمه دوليه. شوف هاي قيمه قصوى علاش لحقاش اف بريم تنعدم وتغير اشارتها. شنو غنكتب عندي سيدي اف بريم تنعدم فاش عند واحد على جوج وتغير إشارتها بجوار واحد على جوج. إذن
اف تقبل قيمة قصوى، قيمة قصوى ياك عند واحد على جوج، ومنه اف دو اكس. شنو هي قيمة قصوى؟ اف دو اكس صغر من او تساوي اف تاع ا، يعني اف تاع واحد على جوج، يعني بطبيعة الحال لكل اكس ينتمي الى ار، ومنه اف دو اكس غتولي صغر من او تساوي واحد على ربعة، حقاش اف تاع واحد على جوج هي واحد على ربعة. وشوف اف دو اكس شو الشكل كي غيكون، واش سي دو اف، ها هو سي اف كي غيكون بحال طالع حتى الفوق وهابط. واش سي دو اف غيكون ديما تحت من اف ديال واحد على جوج ولا فوق منه؟ غيكون ديما تحت، يعني غيكون ديما صغر من اف ديال واحد على جوج اللي هي واحد على ربعة. متفقين؟ دابا غنقول لكم واحد الملحوظة عافاكم مهم، عقلوا على عافاكم، عقلوا على عافاكم راه مهم، غنرجع ليها ان شاء الله. هاي اذا كانت اف بريم تنعدم ولا تغير إشارتها، فإن تنعدم مثلا، سمحوا لي تنعدم في أ باغ إكزومبل، ولا تغير إشارتها بجوار أ، فإن النقطة أ ذات إحداثية أصغر اف دو أ كتسمى نقطة انعطاف، بوان دانفليكسيون، نقطة انعطاف. هاي غنرجع لها في الدرس الثالث ملي غندوز لها. هاي بوان دانفليكسيون، ان شاء الله غنرجع لها في الدرس الثالث، تكونوا هاني متفقين. عافاكم عقلوا لي هاد الملحوظة، ملي غنرجع للدرس الثالث راه غنعاودها. متفقين؟ المهم بهاد الحصة غنكتفي معكم بهاد القدر هذا، في حصة مقبلة ان شاء الله غنحاول ندوز لكم التأويلات الهندسية كيف وعدتكم، حقاش وعدتكم بلي غندير معكم في الجزء الأخير جدول ديال التأويلات الهندسية، وهكذا غنكون ساليت دابا الدرس ديال الاشتقاق. يلا خليكم دابا في أمان الله.